السلام بنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. اليوم رجعت لكم فيديو ديال الروتين ديالي للشعر. كما شفتوا في العنوان ما كنخدمش بزاف المنتجات، كنخدم اصلا منتوجات عاديه، غير حيتاش طلبتوا لي بزاف انني ندير لكم هاد الفيديو في هاد les dernières semaines. قلت علاش لا ما نوريها لكمش. En gros كنخدم جوج ديال المنتوجات هما اللي اساسيين، وواحد مرة مرة هكايا فاش ترشق ليا. عندي هنايا اصلا غنهضر لكم على منتوجات كاينه في المغرب، à part واحد المنتوج اللي غادي نعطيكم l'alternative ديالو اللي غادي تقدروا تلقاوها في كاع les supermarchés. قبل ما نبدا الفيديو بغيت نوريكم هاد le rouge à lèvres ديال Sephora. كنت قلت لكم داك النهار باغا نجربو، ضروري نمشي نشري quelques couleurs، mais la marque صيفطات لي هاد اللون هذا اللي واعر بزاف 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 بزاف. حتى دابا احسن rouge à lèvres liquide جربتو هو هادو ديال Sephora. جربت غير هاد اللون اللي صيفطوا ليا، واعر بزاف. عرفتي كديرو كتنسى انك درتيه، خفيف على الفم بزاف بزاف وكيلصق ودغيا كينشف. واعر بزاف. وقال الشهر الجاي، ماشي هذا الشهر هذا mais الشهر الجاي، نقدر غادي نكوموندي شي الوان واحد اخرين حيت عجبني بزاف. قولوا لي نتوما شنو هما الالوان اللي عندكم، حيتاش عندي بزاف د الناس، في بزاف د les abonnés عندي في انستغرام، دايرة لهم suivre داكشي، وكنشوف انهم كيشريو هادو بزاف من المغرب، كيشريوهم من les vendeuses فيسبوك، كيديروا لهم واقيلا 120 درهم ولا 140 درهم ما عرفتش. المهم هنا دايرين 11 اورو. و كتشريوهم بزاف في المغرب. الا كانوا شي بنات مجربين des teintes وعاجبينهم، قولوا لي شنو هما les teintes les coups de cœur ديالكم في les commentaires، باش فاش نجي ندوز ال commande عند Sephora نشوف زعما ناخذ une idée وداكشي. Voilà، هذا كان un coup de cœur اللي قلت نهضر لكم عليه قبل ما نبدا الفيديو. الا كانت الفيديو ديال الشعر كتهمكم بقاو معايا. كما كتعرفوا انا عندي الشعر دهني من الجذور، وهاد الاطراف هادو مع تقريبا شحال 3 سنين، bon غادا في 5 سنين ما قطعتش شعري، تنقطع هي les pointes. هاد les longueurs ديالو كي كل ما هبطوا هما كينشفوا ليا شي شويه، donc عندي les racines ميدمين وهادو ناشفين. هاد المرات كنحير ما كنعرف ما ندير ليهم. Donc غنبارطاجي معكم شنو كندير. الشامبوان ال coup de cœur ديالي اللي كنهضر لكم عليه ديما ديما ديما، كنشري شامبوانات اخرين وكنعاود نرجع ليه باش كنبغي alterner باش شعري ما يولفش عليه، هو Head and Shoulders. الصراحة rien à dire. بنت شيران كتهضر كتلعب هنا حتى الشهر. المهم الصراحة هذا واعر بزاف، انا كيعجبوني هادو. جربت تقريبا فيهم بزاف، العادي حتى هو مزيان، كلهم صراحة هادو اللي جربت كلهم مزيانين. والحاجة اللي كتعجبني فيهم انهم بصح كيحيدوا القشرة والحكه، حيت انا عندي هذا المشكل هذا. هي كندير شي شامبوان هكايا، بزاف ديال الشامبوان كيديروا لي الحكة والقشره، كيخرجوا لي القشرة. قلالين vraiment قلالين اللي ما كيخرجوهاش ليا. داك Dove ما كانش خرجها ليا اللي كنت كندير، حتى هو نعاود نشريه زوين. وواحد ديال L'Oréal غادي نخليكم تصورتو هنا، حتى هو كنت وريت لكم واحد produit fini، هو كان عجبني la gamme ديالو بزاف. وهذا روعه، وباش كيعجبني كينشف لي les racines ديالي. نقدر ندير هي deux shampoings par semaine، ماشي ضروري نغسل شعري زعما هكا نهاريه ونهار لا. هذا زوين زوين بزاف. وحتى لما درت مورا après shampoing ما كينشفليش شعري بزاف زعما من هنايا من هاد les longueurs. Donc هذا انا ننصحكم به. قالوا لي شي بنات بلي في المغرب ماشي بحال ديال هنا د فرنسا، انا ما عرفتش الصراحة، ما عرفتش واش زعما c'est pas la même formule ولا، انا ما نظنش ولكن ما نعرف. انا هذا كيعجبني بزاف د الناس حتى هما قالوا لي انهم شارينو من المغرب وتا هما عجبهم الصراحة ماشي. Donc voilà، هذا هو pour le shampoing. Pour l'après-shampoing انا كنخدم هذا هاد الايامات، وقرب يسالي. هذا c'est pas un coup de cœur و c'est pas un flop، عادي. كي هو فيه زعما après-shampoing و masque، هو كيرطبهم ولكن ترطيب هكا عادي، ماشي شي ترطيب ولا شي حاجه. هذا je pense pas غادي تلقاوه في المغرب، داكشي علاش غادي ننصحكم بواحد اخر اللي هو هذاك le petit marseillais ديال كاريتي وارغان واقيلا. نخلي لكم حتى هو صورته هنا باش تعرفوه. هذاك زوين، كيتباع في supermarché، ثمنه ما غاليش، كيدوز مده طويله، فيه une grande quantité، و حتى هو كيرطب vraiment، كيرطب هاد les longueurs هادو. واخا انايا ما الشامبوان ديالو عاقلة كان عادي و l'après-shampoing ديالو كان عادي، ماشي شي حاجه. كاينين اللي ما عجبهمش، قال كنوض لهم قشرة شكرفهم الشعر. انا ما درليش هادشي ولكن جاني عادي، mais ال masque ديالو كان زوين. يعني انا كنت ننصحكم بشي حاجة للشعر اللي عنده les racines دهنيين و les longueurs ناشفين، هذا تغسلوا به ينشف لكم الجلدة ديال les racines، ماشي جلده، ينشف لكم les racines. و هذا وهذاك le petit marseillais pour les longueurs، هذا اللي عندي ديال التفاح، فيه ريحه زوينه. وتقريبا هادو كاملين فيهم نفس الريحه، شكون مبدله شوية mais الريحة ديالهم منعشه وصافي. هادو هما المنتجات الاساسية اللي كنخدم، à part مرة مرة فاش نبغي نعطي شوية la brillance لهنايا لشعري، هي من التحت كندير هاد الزيت ديال الكليس، كندير هي قطيره هكا ونحكها ما بين يدي ونديرها في شعري، كتخلي une brillance زوينة وريحه زوينة في الشعر. Donc voilà، هادشي اللي كنخدم. غالبا ما تنصايب شعري، هادي راه قلتها لكم وليتو عارفينها، كل مرة تنقولها لكم. الا كنت نصايبو كندير protecteur de chaleur، ما وريتلكمش هنا حيت déjà وريت لكم بزاف د المرات. Donc هادشي اللي كاين، ما عنديش 7000 الف produit للشعر. بعض المرات كندير des masques naturels قبل ما ندخل للدوش فاش كيكون عندي الوقت، فاش ما كيكونش عندي الوقت راه صافي نغسل دغيا دغيا. لا بغيتو des masques naturels على الشعر اللي كندير انايا واللي مجرباهم وعجبني، خليوها لي في les commentaires، غنديرها لكم، غنديرهم لكم sur la chaîne. Et voilà، هادشي اللي كاين pour هاد الفيديو هادي. الى عجبتكم، des pouces bleus، بارطاجيو la vidéo مع صحاباتكم، تقدر تعجبهم حتى هما وتكبر notre petite famille. كيعجبني الحال بزاف فاش كنشوف la chaîne كتكبر شوية بشويه. Et voilà، من هنا la prochaine vidéo، تهلاو فراسكم بزاف، gros bisous، bye bye.